يلا. بس مو من كل قلبك. ها؟ مو من كل قلبك. انا راح اخسرها، تريدين الدولارات لو الشاشات؟ كيفك اي شيء. okay، دولارات احسن، يعني اشتري بيها شاشة. يابا. ما احتاج. يلا، اذا لزمتيها راح تربحين الدولارات. ما تصعدين وما تنزلين. okay. راح انطيش 10 مرات مو 5. امشيها هيجي. شو جربيتها تجربه. مجرد مين الورقة. تمام. ربحت. okay. زين اذا الزمهم كلهم. كلهن الك. كلهن الك. اليوم رولا يقدم 300 دولار شفته واحدة. جاهزة؟ باعدهم حتى تسيطر تلزمهم. 10 مرات لك. اي okay. قولي جاهزة. جاهزة. 1 2 3 حلو حلو 4 5 6. وقف وقف ثواني. وقف وقفنا. ابلش؟ 7 8 9. شلون؟ انا كيفك وياي. يلا نعطيها 5 بعد؟ 5 5 1 2 3 4. لا تبكين لا تبكين، لا لا لا، اعطيها المايك اعطيها المايك، لا تبكين. رولا يقدم لك شاورات جديدة ما نازله حتى بالسوق. باعينها؟ بس مو انت اللي فوزتها دقيقة. من حقك. بعد من حقك. من حقك. شكرا. شكرا جزيلا. وانت بألف خير، صحة والسلامة يا ربي، تحقيق الأماني، الله يخليك حبيبي.